ان الجنينه دي اللي جواك تبقى ما يحبه الله فيك. ده الانسان دلوقتي ماسك البتاع كده عمال يفرجوا على موديلات اوف لايف. قالك في 40,000 بيرسوناليتي تريت موجوده جوه البني ادم، بتفضل تتفجر كده تطلع منه وهو بيكبر. وانا دايما بفكر انه يعني لما بنكبر وجسمنا بقى بيتغير وشكلنا بيتغير، ازاي روح الواحد تقعد تحلو قوي، يعني يركز في المهم. الظروف تتغير للأسوأ او صحته او كل حاجه ما تهمش، لانه هو من جوه عمال يتطور ويحلو. يعني اول ما الحاجه تتحول الى حاجه مهمه بقت مهمه. لو ربنا لا يحب ما في داخل نفسك يبقى ان شاء الله يرحمك ويعفو عنك ويغفر لك. نفس اصلا قابله للجنان، وانت عايش في ظرف كل حاجه حواليك بتجننك. ايه الحاجه اللي في الحياه اللي بتاخد سنين كتير على ما نفهمها؟ دي حاجه ربنا خلقها في الدنيا كده، اللي انت هتخلص له هتبقى معلم فيه. هاي سيري، هلو. سلامات. هاي، هحاول ما اضحكش في البودكاست. انا هحاول اساعدك. هنحاول نركز. اوكي، ميرسي. انا جيت يعني ما النهارده اعملش الافكت اللي انا اعمل نفسي بقى بشرب ليه؟ لا، ممكن في الاخر. ميرسي. انا جيت النهارده، محدش قال لي. انا عارفه ان المشوار مش انت اسهل عارفه ان حاجه، ايوه وما تطلعش بره بيتكم، انسان الكهف بس انت وكده. برضو يعني يا ثانك يو سو الحمد ماتش. لله. اوكي، اول سؤال عايزه اساله لك. ايه الهدف من ان احنا بنكبر وبنتغير قوي مع السن؟ ايه الفكره من ده؟ هو الاول اللي حاصل انه الهدف بتاع نفس البني ادم هي انه هي بتكبر تحصل على حاجات اكتر. يعني لو بصينا على العيل الصغير هتشوف الحكايه دي بسهوله. العيل الصغير دلوقتي يعني بيواجه ظرف صعب، عايز حاجه لازم يروح حد يشتريها له، عايز يروح حته لازم يروح حد يوديه، عايز يجيب حاجه لازم حد يجيبها له، عايز يطول بتاعه لازم حد يطولها له. فهو نوتس بقى النفسيه بتاعت العيل الصغير دي، وهو جوه راسه عايز يكبر ليه؟ عايز يكبر عشان يعمل حاجات اللي هو مش عارف يعملها وهو صغير. والحاجه اللي في النفسيه دي لما البني ادم بقى بيفضل ماشي في الدنيا، بتفضل هي عايزه الحاجات التانية اللي هي يعني الاول هو كان عايز حد يجيب له كيس بطاطس، فدلوقتي بقى عايز حد يجيب له عربيه. بعد شويه، بعد 15 سنه عايز عربيه. طب بعد 25 سنه بقى عايز بيت بقى عايز غيط، بقى عايز جوب معينه، بقى عايز شكل حياه معين، بقى عايز فيلا، بقى عايز بول في الفيلا، بقى عايز يبقى مع الناس دول مش مع الناس دول، بقى عايز يقعد القعده دي مش دي، بقى عايز يلبس اللبس ده. والموضوع ازداد الطين بله جامد بايه؟ يعني احنا مثلا كنا احنا اجيال، احنا جايين احنا ديناصورات خلاص. احنا واحنا صغيرين احنا بنحتفلنا بالقناه الثالثه احنا ناس يعني ده الانسان دلوقتي ماسك البتاع كده عمال يفرجوا على موديلات اوف لايف، عمال يفرجوا على موديلات من الحياه، على حاجات هو ممكن يشتريها، على ناس هو ممكن يبقاهم. فهو البني ادم بيتحشر بقى في الحكايه دي من اول ما يبقى عيل صغير عايز حد يوديه ويجيبه ويجيب له الحاجات اللي عاليه عليه، لحد انه يبقى كبير عايز يبقى زي الصوره اللي طول الوقت عماله تترسم في راسه. باختصار مخل يعني ده ايه؟ ده اللي اصلا حاصل، ده اللي ديجا بيحصل لكل الناس، ده اللي من غير تدخل يحصل. واحنا بنكبر في دور اساسي وعظيم الاهميه لازم احنا اللي ندخل نعمله. لو عرفنا ان احنا لازم نعمله، ولو صحينا عشان نعمله، ان هو ما بيتعملش وانت نايم بمعنى ان انت ماشي بالاوتوماتيك اللي حاصل فيك طول حياتك ده. ان انت عايز الحاجه دي حاجه بتحصل لك، ان انت عاوز الحاجه التانية دي حاجه بتحصل لك، انك عاوز تبقى مع الناس دول دي حاجه بتحصل لك، انك عاوز تؤون الحاجات، انك عاوز تمتلك الاشياء، انك عاوز تكون حاجه، دي حاجات كلها بتحصل لنفسك بنغريها. لا مش عايزه تبقي كذا، تحبيش تبقي كذا، تحب يخت، تحب فيلا على النيل في 6 اكتوبر، شيء غريب فنفضل نقول لك كده لحد ما انت تصحى ان احنا بنعمل لك كده، تصحى ان احنا بنعمل فيك كده، ان الحاجه اللي انت بتعملها ما انتش انت اللي بتعملها. انت مش اللي بتقول انت عاوز ايه، احنا اللي بنقول لك. يعني احنا اللي هو ما نعرفش انت مين اصلا، ما تعرفش مين اللي بيقول لك، ما تعرفش مين اللي بيحرك الصور، انت ما تعرفش مين اللي عامل الانترنت، انت ما تعرفش مين اللي عمل سمارت فونز، مين اللي وراها، انت ما تعرفش مين مين اللي عاوزك تبقى عامل كده، مين اللي بيلبسك كده، مين اللي بيضايق البنطلونات ويوسعها في الموضه،
اللي بيقصر السكيرتس ويطولها؟ مين بيعمل الحاجات دي؟ مين عاوزني أكون كده؟ مين خلى البيوت تبقى عاملة كده بدل ما كانت عاملة كده؟ مين عمل كده؟ في ناس بتعمل الحاجة دي، في حاجات بتحصل فيا. لما انت تصحى وتعوز بقى تبقى انت، يبدأ المشروع بتاعك. طولت انا في وصف الشيء اللي بيحصل اوتوماتيك، بس عشان يعني عشان نبقى بصينا عليه. دلوقتي لو الوضع ده بدأ يتغير، هيبدأ انت تدرك انه انت مش لازم تكون زي ما الحياة بتزقك انك تكون. انك ممكن تكون حاجة من اختيارك انت، من نبع منك انت، لأسباب بتاعتك انت، تخص حقيقتك، تخص حقيقة ما انت. لان زي ما احنا فاهمين كل الحاجات دي بتتغير. لو انت عايش في اسبانيا الحاجات دي كلها هتتغير. لو انت عايش في الصمالوط كل الحاجات دي هتتغير. لو انت عايش في سيناء كل الحاجات دي هتتغير. الله، لو انت عايش في سنة 2025 الحاجات دي هتتغير عن 15، عن 2000، عن 1957 كده. كل الحاجات بتتغير طول الوقت في الجغرافيا وبالتاريخ. الوقت بيغيرها والمكان بيغيرها. لكن حاجة بتاعتي أنا هستكشفها في المكان بتاعي ده. فوأنا بكبر، الإجابة بقى القصيرة بتاعت السؤال بتاعك، أنا بكبر شغلتي الأصلية إني أعكس تأثير الشيء اللي بيشدني طول حياتي ده وبيخليني أكون حاجة أنا ماليش أصلا اختيار فيها، إلى إني أوعى لنفسي واتصل بيها وحس بيا وكونكت مني لربي، واعرف ربنا بالظبط عملني عشان اكون عامل ازاي. لان ربنا عنده قصد بينا. ربنا مش بيخلق الحاجات اعتباطا. يعني مش خالق الشجر هو مش عارف بيعمل بيه ايه، ولا خالق النحل عشان مش عارف بيعمل بيه ايه. يعني مش بيخلق حاجات وبعدين بنشوف، ولا هو ربنا مش ارتست. ربنا مش فنان يعني بيحط حاجات كده عشان الله استنى ما اعمل لكم فراشه. لا، يعني هي مش عامله كده. كل حاجه مخلوقه، يعني كل حاجه في الكون مخلوقه لسبب. وانا ابن ادم ما مخلوقش السبب، مخلوق عشان اقعد الم حاجات وبعدين اموت واسيبها ورايا؟ مش معقول. بس فشغل البني ادم هو بيكبر انه يتصل بالموضوع ده ويبدا يعرف بقى انا من خلال، لانه كمان الحكايه دي صعبه لانها بتحصل في يونيكنس كتير فيها. لانه الناس مش زي بعض، مكانهم مش زي بعض، المكان اللي هم جايين منه مش زي بعض، والمكان اللي هيروحوا مش زي بعض. احنا مش ايكوال، احنا مش زي بعض. فالحكايه دي ما ينفعش انت ايوه بس ربنا خلق البني ادم عشان يعبده. مش كفايه. انت لازم تعرف انت هتعمل كده ازاي بما هو انت عليه، بالشخصيه دي، بابوك وامك، بتاريخك، بجغرافيتك، بديانتك، بحاجتك. انت هتعمل كده ازاي؟ هو ده الموضوع بتاعك اللي لازم تعمله وانت بتكبر. والا هيبقى الحكايه بس ان انت بتقعد تلم حاجات وبعدين تموت، او الحكايه بس تبقى انك صغير ضعيف، تكبر تبقى قوي وتروح الجيم وتبقى مش عارف ايه، وبعدين تقعد تحاول بعدين كده نفضل ناخد منك القوه دي تاني. فيبقى كانه بارابولا كده بتاع اسمه ايه الجراف ده، الشيء اللي عامل كده ده، من ما معكش حاجه، من ما تعرفش تعمل حاجه خالص لحد بقيت تعرف تعمل، وبعدين ما بقيتش تعرف تعمل. ما كانش معاك حاجه خالص وبعدين بقى معاك، وبعدين ما بقاش معاك، وخلاص كده خلص الموضوع. كنت ضعيف خالص وبعدين كنت قوي وبعدين بقيت ضعيف تاني. سلام عليكم. طيب ظريف قوي التالتة. في حاجة عايزة أسألك عليها، فكرة إنه دلوقتي احنا كل ما الزمن بيمر بينا، اللي انت بتقوله ان الواحد لازم يعرف نفسه اكتر ويقرب من نفسه اكتر، بس في مدرسة الناس بتحس ان هو بالعكس، هو لازم يحقق طموحه في اسرع وقت، ولازم يركز في شغله تماما، ويركز ان هو يبقى معاه فلوس، ويركز يعني السكة التانية. ازاي الواحد يعني هل ممكن تبقى انت مركز في طموحك وفلوسك وفي نفس الوقت بتتواصل مع نفسك، ولا ما تقدرش تركز في الحاجتين؟ يعني ده طريق يا ده طريق. هي المسألة مسألة البني آدم. كل حاجة في الدنيا بتتبني فوق بعض. يعني البيت بيتبني فوق بعض، الكرسي بيتبني فوق بعض. ما ينفعش تبدا الكرسي بالمسند مش هتعرف تبنيه. هتبنيه ازاي؟ لازم الاول تعمل رجلين تحط عليها البتاع، بعدين تعمل قاعده، بعدين تعمله ازاي يعني؟ والعماره شرحه سهله، العماره والثلاجه كل حاجه، والبني ادم كمان. والكونستراكشن بتاع افكاره، بتاع انت مين، انت عايش، انت بتعمل ايه هنا. لازم يبقى عندك لازم يبقى المساله مترتبه في راسك.
مش بمنطق بتاع المثل الشعبي اللي هو حقيقي برضو لحد كبير، انه صاحب بالين كذاب، هو صاحب عاقدتين منافق. انت هنا بتعمل ايه يا باشا؟ والله انا هنا عشان اغلب الناس على فكره عايشين في الحكايه دي. انا هنا عشان انت مش شايف وانا لاحق اصلا؟ انا هنا عشان اخلص مدرسه وبعدين اخلص جامعه وبعدين ادور على شغل وبعدين اشوف عروسه وبعدين اتجوز عروسه وبعدين نشوف بيت وبعدين نشوف ستاير وبعدين نشوف بتاع وبعدين نخلف عيال وبعدين نشوف لهم مدارس. بقى بالاختصار المخل قوي القصه دي تاخد قد ايه؟ القصه دي تاخد 20 سنه. يعني بوب لو انت بس تغمض كده تفتح تلاقي 20 سنه راحوا. طب واللي بعدهم بقى هتفوق انت بقى فجاه للبيربز بتاعك في الدنيا؟ انت هتهزر. ما انت اصلا ما انت انتانجل، ما انت مشبوك، ما كل حاجه من دول شبكاك ب 100 طريقه. وبتكبر بقى تبدا ايه ده انا بدات اكبر، ايه ده انا لازم اخلي بالي مش عارف ايه، ده لازم العب رياضه، ده انا لازم اعمل مش عارف ايه، ده انا بقى ومشاكل الحياه ومشاكل العيال ومشاكل الشغل مش هتخلص. ف المساله مساله ايه اللي مبني فوق ايه. لو انت وطبعا البني ادم ده منه بني ادم ما يعرفش ربنا خالص ملوش دعوه بيه، مش هينفع. ومنه البني ادم المواطن بقى العادي اللي موجود منه كتير ان شاء الله، يعني ربنا هيرحمنا جميعا، اللي هو بيعمل كده وعنده هوايه من ضمن هواياته، يعني هو بيلعب بادل وبيصلي في شيء كده، يعني هو بيلعب طاوله وبيكلم ربنا، يعني موضوع هوايه كده من ضمن الحاجات. انت في حياتك بتعمل ايه؟ والله بعمل كده وكده وكده وكده. انا زي ما يكون بيمديتيت كده، نص ساعه في اليوم يمديتيت، والتاني بيقعد يصلي، والتاني كده بيعملوا هوايه. الحاجه دي تنفع، يعني اغلب البشر عايشين بيها اكيد، ربنا لو مش عايزها ما كانتش نفعت. بس هي دي احسن حاجه بني ادم يقدر يعملها؟ لا. هل ده ما صنعت لاجله؟ لا. احنا ما عملناكش عشان الدنيا تشفطك وبعدين انت تبقى ربنا نفسه هوايه بتاعتك. لا، انت معمول عشان العكس، انت معمول عشان الله عايزك تكون هنا لغرض هو يريده منك، وبعدين انت عشان تعيش مضطر تعيش. يعني مش بنقول انه لا والدنيا مش هيفرموك، هنعمل ايه؟ يعني هودي عنا انهي مدارس؟ هنركبهم ايه؟ هنلبسهم ايه؟ انت هتلبس ايه؟ هتروح فين؟ ده كلام مش حقيقي. ممكن يسمح لك، يعني لو انت عايش في جبال وعندك ميه بتنزلك من فوق الجبل وعندك حته قدامك بتطلع لك مش عارف ايه وعندك شجرتين بياكلوك فاكهه، فانت الله بصوا يا جماعه انا خلاص ربنا خلقني ومديني كل حاجه، هو عايزني اقعد بس اعمل له كده اقعد. لكن احنا الناس مش عايشين كده، الناس بيضطروا يتفرموا عشان يعرفوا اصلا، وفي ظروف زي بتاعتنا دي وفي ظروف زي مش بتاعتنا. يعني بصي على الانسان اللي هو عايش ما يبدو انها اسهل عيشه في الارض دلوقتي، البني ادم اليوروبيان، يعني لو ما اشتغلش سنه يضيع. ما عنده، اغلبهم اصلا ما عندهمش، في اغلب الناس most of the people ما عندهمش فلوس في البنك، ما يقدرش يعمل حاجه. هو ايوه عايش في حياه كفرد كده وعنده تامين صحي وعنده مش عارف ايه وعنده مواصلات وعنده بتاع، بس اللي جاي على قد اللي رايح هو ما يقدرش اصلا ما عندوش وقت اصلا ما عندوش وقت يقعد مع نفسه. وكل ما الاقتصاد للاسف اشتغل كل ما الحكايه دي بقت اسوأ، وكل ما الاقتصاد ما اشتغلش بص ربنا عادل برضه. طب ما اشتغلش احنا فقراء، انا طول الوقت بدور على حاجه كلها، طول الوقت بدور على شبشب البسه، طول الوقت بدور على حاجه اعملها، طول بدور على حد يشغلني، هتفضل ملخوم في الحكايه دي. ترتيبك جوه هو اللي هيخليك بقى يا اما كويس يا اما مش كويس. اوكي، ايه الحاجة اللي في الحياة اللي بتاخد سنين كتير على ما نفهمها، او ايه اكتر حاجة حسيت انك محتاج يعني بتوضح لك قوي بعد السن 40 45؟ هو برضو كل واحد على حسب ما هو بيعمل ايه. يعني انت لو بت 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 بت, بت يعني لو بتلعبي جيم على التليفون وقعدتي تلعبيه 30 سنة هتبقي اكسبرت، هتبقي رهيبة. ولو قعدت تصطاد 30 سنة هتبقى رهيب، ولو قعدت تلعب رياضة معينة 30 سنة هتبقى ماستر. فالحكاية انه whatever you do دي حاجة ربنا خلقها في الدنيا كده، اللي انت هتخلص له هتبقى معلم فيه.
بس انت ممكن تبقى معلم في الشط، يعني ممكن تبقى جامد جدا، يعني اي ست تديها رمش تبقى خلاص ما تقدرش هي تقاومك يعني. خبير جامد جدا بيعمل كده بقاله، بيعرف يقول ايه، بيعرف يقول ايه وما يقولش ايه، بيعرف يبص ازاي، يقف فين. طب ما دي خبره كويس. ف كل حاجه بتاخد وقت عشان تستوي. دي حاجه الصغيرين ما بيدركوهاش، لان احنا كمان واحنا صغيرين ما كناش بندركها. وانت صغير بتفتكر ان انت لما بتبقى بتعرف تعمل حاجه كده، او لما بتشوف موهبه ما فيك بتفتكر ان انت كده الاجا. هو مش الاجا ولا حاجه، بس مش مهم قوي نعلمك الحاجه دي يا صغيرين، يعني مش مهم تعلموا الحاجه، هي الدنيا هتعلمها لك، ما تقلقش. بس انت بس خليك مفتوح، لانك لما تكبر وتلاقي ايه ده، الله ده فيه مور. انت بس النصيحه الوحيده اللي من الكبار بشعور بيضه دول يقولوها لك هي انه في تاني من ايه، من كل حاجه. في قد ايه؟ قد اللي انت عندك بما لا تعرف 1000 مره في اي ستيج انت فيها، حتى وانت عندك 40-50 اصلا. فالحكايه دي ما بتخلصش. كويس. احنا عاوزين ايه؟ عاوزين فهم. يعني دلوقتي لو انا ربطت الثلاث نقط اللي احنا اتكلمنا فيهم دول ببعض، عايز اقول الجمله دي. انت دلوقتي وانت تكبر، لو اقتصر تطورك على ان الحاجة اللي انت بتعرف تعملها في الدنيا بقيت بتعملها احسن، انت بقيت في الكازوزة. ليه؟ لان انت اصلا you missed the point. انت فاتك المغزى الاصلي من وراء وجودك. انت هنا عشان وانت ابان ما انت بتتعلم تعيش احسن، وتكتسب مهارات اكتر، وتعمل شغلتك بطريقه احسن، وتتعلم ازاي تديل مع الدنيا بطريقه احسن، وازاي تديل مع الناس بطريقه احسن، وازاي تمانج حياتك بطريقه احسن. الاهم من كل ده انك تبقى بتتعلم تفهم نفسك بطريقه احسن، تعرف ازاي نفسك ما تعطلكش عن وظيفتك الاصليه بطريقه احسن، تفهم ازاي تتصرف في عيوبك، سواء بانك تعرف تسيطر عليها او تعرف تعالجها، لان العيوب انواع وديلينج وذ ذم، يعني التعامل معهم بيبقى بطرق مختلفه. انك تتعلم يعني ايه تبقى كويس، لان الناس محتاجين. الطفل الصغير خالص لما يبقى عايز بطاطس وشوكولاته وتديله بطاطس وشوكولاته، مش هو بيبقى اكوس حاجه؟ انت زقنا في المستقانيوس يا باشا. طب واللي بعده؟ كنا واحنا صغيرين نحب ناكل قوي اللي بتاع، نشرب بتاع يعني صودا ونايتي، وبعدين لوكس، وتضرب مستقانيوس. ايه الهبل ده؟ هو كده كل مرحله. الكبار بقى عايز يضرب حاجه غاليه، عاوز يضرب حته ستيك مش عارف ايه، عاوز يضرب اكله سمك من اللي هي مش عارف ايه دي. مستقانيوس. عايز يروح يقعد على البحر، مستقانيوس على جايزه، مستقانيوس. عايز يشتري حاجه، مستقانيوس. لو انت فضلت نفسك هي اللي بتتحكم في استقنياصك كده، هتبقى انت برضو في الكازوزه. انت عاوز تتعلم يعني ايه اصلا تبقى كويس، يعني ايه جهازك العصبي يبقى بيسمح لك انك ترى ما حولك وتسمع وتحس بنفسك وتعيش وتكلم ربنا وتوجد في الحياة، انك ما تبقاش مجنون. اول حاجه اللي محتاج البني ادم يتعلمها مش ان هو يبقى عبقري، اول حاجه محتاج البني ادم يتعلمها ازاي يتخلص من جنونه. ازاي ما تبقاش مجنون، لان مجنون النفس اصلا قابله للجنان، وانت عايش في ظرف كل حاجه حواليك بتجننك. يعني لو جبنا اي انسان من الطبيعه كده، جبناه من الهيمالايز وحطيناه في بيئه في المدينه، وقعدنا بس نمسكه التليفون ساعتين، بعد سنه هتيجي تلاقي مجنون، لان طبعا الساعتين هيفضلوا يزيدوا وهو هيبقى مجنون. ف يعني تهيألي ان انا صحيح لا الفيلم الدائري كده، بس حاسس ان الاجابه جت يعني. طب كان عندك فيديوهات لذيذه قوي بتتكلم على ان الواحد يزرع جنينه جواه، وانا دايما بفكر انه يعني لما بنكبر وجسمنا بقى بيتغير وشكلنا بيتغير، ازاي روح الواحد تقعد تحلو قوي. ف يعني يركز في المهم بيسكلي، انه ده ينسيه اي حاجه تانية ممكن تكون ظروف تتغير للأسوأ او صحته او كل حاجه ما تهمش، لانه هو من جوه عمال يتطور ويحلو. طبعا يعني حلو، ده هو النتيجه الطبيعيه بتاع كل الكلام اللي حصل، هو انه انت هتعمل في الدنيا. يعني الدرس اللي كانوا بيعلموه لنا في العربي ده، اول واحد ده
كلنا فاكرينه ده زرع حصد. ده هو الحقيقه زرع حصد. هو في حد ذكي اللي حط البتاعه دي في انا ما اعرفش طبعا دلوقتي في زرع حصد ولا لا. انا كان بيم يلعب بالقطه، كان في عمر وسعد. زرع حصد. طبعا هي كلمه عميقه، يعني محتاجه كلام كتير، مش لازم نتكلم على كل الاسبكتس بتاعتها، لان هي مش نتيجه طبيعيه. يعني مش ايه ده، طب انا زرعت بتاع ليه ما جاليش، لان الدنيا فيها حاجات اكبر من كده. بس الكونسبت نفسه، المفهوم ده نفسه بتاع انك سوف تحصل على ما حطيت. حضرتك كنت بتعمل ايه هنا؟ تاكد ان اللي انت كنت بتعمله هنا ده انت هيفضل كله موجود، وهتقابله وانت كبير، وهتقابله لما تمشي من هنا. الحكايه دي خلصانه. كان في حاجه عايزها من سؤالك، قولي كده، قلتي حاجه كده معينه. كان في حاجه انا عاوزها من سؤالك، قولي كده، قلتي ازاي؟ فاكره؟ فاكره. انا كنت بقول ان احنا الظروف بتبقى اصعب، وجسمنا بيبقى بيتغير، وكل حاجه بيبقى شكلها كانها ماشيه للأسوأ يعني. بس لو الواحد من جواه عمال يحلو، ده ممكن يضغي على كل الحاجات اللي هي سلبيه. هو اول حاجه، الحاجه دي مش سلبيه، يعني انه البني ادم وهو بيكبر كده بعد شويه قوته تبدا تخور، ركبته تبدا مش عارف ايه يحصل، مش ظهره وماله يعمل. طبعا هو في طريقه للحفاظ، في بس طريقه very costly، لازم تشتغل عند الحاجه دي. يعني عشان لما تفتح انت الانستجرام وتلاقي واحد عايز يقول لك 8 years old وبيضرب عقله وبتاع عمال يعمل كده، هو بيعمل كده 6 ساعات في اليوم، وظرف حياته يسمح، وصحته تسمح، وحاجات كتير، وظروفه تسمح. مش بقول ان ما تعملش كده، اعمل كده لو تقدر ارجوك، بس الفكره انه في مغزى مهم، في حكمه بالغه، لان ربنا بيخلي البني ادم، بصي زي البني ادم وهو شاب صغير مثلا، يبقى السكس بالنسبه له اهم حاجه في الدنيا، وبعدين بعد شويه كده يعدي عليه 10 20 الله يبدا يقل. طب بعدين الطبيعي انه وانت صغير عاوز تحصل حاجات، بعدين ما تكبر تلاقي الناس المفروض الناس اللي بيشتغلوا على الجنينه اللي جوه تلاقيهم بداوا يزهدوا في الحاجات. الله، ما انا همشي وانا هاخد حاجات معايا، انا بكبر بعمل ايه؟ تكبر عشان بتفهم علاقتك صحيحه بالاشياء. ومن ضمن الحاجه دي ان ربنا بيعجزنا. واحده عجبها حلاوتها قوي، لما تكبر يبدا الحلاوه تمشي. عجبك تاثيرك، لما تكبر يبدا تاثيرك يقل، الانرجي بتاعتك بتقل، لان احنا بنقلل في علاقتك بالدنيا عشان نوصل لك رساله مهمه جدا. الجنينه اللي جوه بقى خلاصتها ايه؟ خلاصتها مش انك تقعد تتفرج على فيديوهات بتاعت انلايتنمنت وتبقى بقى انا وبتاع، لا، دي بتبقى مصيبه سوداء، لان انت اصلا شيء مؤقت، وما انتاش السبب من وراء خلقك، وما انتاش الحاجه اللي انت جاي عشان تتعلم عشانها. الحاجة اللي بتتزرع في الجنينة، فانت تبقى كويس مش بس لما تكبر وانت علاقتك بالدنيا بتتغير وعلاقتك باسمك بتتغير وهكذا، لا، ده انت المهم عندك في الجنينة اللي جوه، اللي اصلا هيفرق معاك وانت بتموت وبعد ما تموت، هو ان الجنينة دي اللي جواك تبقى ما يحبه الله فيك. مش بس تعمل حاجات حلوة، لا، تعمل ما هو حلو يحبه الله. دبر حالك، لو ربنا يحب ما في داخل نفسك، انت كده بقيت في التمام. لو ربنا لا يحب ما في داخل نفسك، يبقى ان شاء الله يرحمك ويعفو عنك ويغفر لك. ادي اللعبة. انت بتزرع شيء بقى، واحنا ماشيين في الدنيا بنزرع عشان مين؟ بنزرع عشان الناس. انا مش عايز البس كده عشان الناس، انا مش عايز اقعد كده عشان الناس، انا عايز اتكلم كده عشان الناس، انا مش عايز اطجن عشان الناس، انا عايز اتكلم بذوق عشان الناس، انا عاوز اعمل، وانا بجيب سفرة وبجيب نيش وبجيب مش عارف ايه، وبنعمل بيوت، وبنعمل بيوت نعيش في حتة قد كده منها، ونعمل حتة كبيرة قوي بتاعت شيء ما بيحصلش اصلا، صالونات كبيرة، حاجة كله في المجانين. نفس الحاجة دي حاصلة طول الوقت. مش اللي بره هو المهم، اللي جوه هو المهم. يعني اللي بره يعني نبقى معفنين يعني ونمشي بقى معمصين، لا، ما تبقاش معمصين ولا حاجة، بس لازم تعرف في كل الأحوال إن اللي جوه هو المهم.
واللي بره هو زينة. والا يبقى نجيب اكله بايظه ونخلي شكلها حلو جدا، زي كتير من الاكل دلوقتي. زي الاكل اللي مش اكل ده، الاكل اللي مش بجد ده بيبقى مش بس شكله بيبقى حلو، يبقى طعمه حلو. طعمه حلو. البشريه وصلت من الشطاره انها بتعمل حاجات مش اكل اصلا، كلها مواد كيميائيه، والناس بتتهطل عليها وتاكلها بنهم ويفتكروه ويبقى حاسين طعمها حلو. طبعا هم حاسين طعمها حلو، في حاجات باظت في التيست باز بتاعتهم، لانه لو حقيقي ده القطه بتاكلش الحاجات اللي الناس بتاكلها، حتى القطه بتشمها وتمشي والناس ياكلوها. لا لا ابراهيم اديني. ففي مشكله كبيره. ف زي كده الحاجه ما ينفعش تبقى زي ما ينفعش حد يبقى لابس حلو جدا وريحته وحشه. ده بصي ده بس عشان تحت. طب وينفع بس ينفع يبقى الواحد لابس وحش ولابس فقير ومش لاقي حتى يستحمى وريحته وحشه فعلا بس قلبه كويس؟ ينفع خالص. طيب في ميزة بتهيألي بتيجي مع السن ان الواحد بيبقى يعني في حاجات كتيرة بتبطل تفرق معاه، يعني بيبقى عنده حريات كده من حاجات كتيرة. انت حصل معاك كده وايه في رأيك؟ انت مولود هي كده. الحقيقه الحمد لله. يعني هو اصلا يعني من وانا صغير وانا فهمت انه انا فهمت كده من وانا صغير انه ايه، انا مش مش احنا لعبتي. لا احنا بنعمل احنا مع بعض في نفس الملعب، بس انا مش بلعب نفس اللعبه بتاعت الناس عموما. في حاجات كانت مقرره من بدري ان انا لازم اشوف الحاجه دي تنفع ولا تنفعني ولا ما تنفعنيش. في بتمن بتمن يعني الطقس اللي اسمه العزا ده مثلا ما بحبوش من وانا صغير. انا مش بحب الحاجه دي، في حاجه مش حقيقيه فيها، وفي حاجة وبحس ان انا مفيش في حاجه حصلت لما انا رحت. وهو خصوصا العزا اللي هو تصميمه ده ان هو يعني تروحي عزا بتاع اشخاص يعني فورمال، يعني انت بتعملي ايه؟ الناس بيبقوا واقفين بياخدوا العزا واقفين في طابور كده، ما انت تروحي مسلمه عليهم، ما انت تدخلي تقعدي جوه، ما انت تخرجي وتسلمي عليهم تاني. ايه الحاجه العجيبه دي يا جماعه اللي انتوا بتعملوها؟ انا يعني ايه يعني اعمل لك العزا ازاي؟ ما اعرفش، بس حاولوا يا اخي، يعني حاولوا. عارفه العزيان البروتستانت بتاعت الافلام اللي يقعدوا، طب احنا هنقعد نتكلم على الراجل اللي ما هي كويس، اتكلموا على كل واحد يحكي لنا حدوته على كويس، احكوا حدوته اي حاجه يا اخي، اعملوا اي حاجه، بس ايه الحاجه اللي انتوا بتعملوها دي؟ فانا مش هروح البتاع ده. والله في ناس ممكن تتضايق، ما تتضايقوش مني، انا مش قصدي حاجه، انا بحبكم عادي، بس انا ما بعرفش اعمل حاجه مش حاسس ان عندها قيمه ولا حاسس. وفضلت بقى كده عايش كده لحد ما بقيت كده. طب بغض النظر عن الكائن العسيلي، البشر العاديين الباشا قاعدين محتاجين، بس مش هنقول لكل الناس انت لازم تبقى يونيك وانت لازم تبقى ما بتعملش اي حاجه زي، لا مش لان في ناس بيحسوا بطمأنينه لما يعملوا زي الناس. انا كنت شايف من الحكايه دي وانا صغير على فكره، ولو اني عمري ما كنت بشتم في الناس تانيين، لان برضو جوه في قرارة نفسي كده في فطرتي فهمت ان مش معقول يكون كل الناس، وكل الناس مجانين الى حد ما، بس قصدي مش معقول يكون كل الناس وحشين. لا هم مش وحشين، هو في ناس بتشعر بالطمأنينة في ان هم يبقوا بيعملوا زي ما الناس بتعمل. مفيش مشكله لما الحاجات دي تبقى في الطريقه اللي احنا في طقوسنا الاجتماعيه. مفيش مشكله لما الحاجات دي تبقى في الاكل وفي الشرب، مفيش مشكله. بس في مشكله لما تبقى في الموضوع بتاع حياتك ده، الموضوع بتاع ايه مهم لحياتك، الموضوع بتاع الجنينه اللي جوه من الجنينه اللي بره. بيبقى الموضوع ده مهم في كل الاحوال، وانت لو مجنون هتبقى خسران. يعني لو عملت زي الناس وخلاص هذا ما وجدنا عليه ابائنا، هتبقى خسران وغلطان وعملت وحش في حق نفسك. طب ايه الحاجة اللي كنت متمسك بيها قوي زمان، أو يعني قلبك كان متعلق بيها قوي ودلوقتي لا تعني ليك اي حاجة؟ صدقني مش عارف يا مريم. استغربت قوي، بس انا عموما السؤال يعني عموما الاسئله بتاعت اللي جوايا دي مش يعني ما بعرفهاش، لاني دايما مجهز على بره كده. مش عارف والله ايه اللي مش عارف، يمكن مش عارف، ما كنتش متمسك بحاجات اصلا يمكن. يعني طول عمري اصلا انا عايز ابقى كويس. يعني القصه دي انا فاكر كويس ان انا وانا في 5 ابتدائي وانا في دبي كنت ومش عارف، وطلعت الاول، وكانوا زميلتي اللبنانيه برضه طلعت الاول في نفس السنه دي ولا الشهر ده وبعدين عملوا معانا بتاع انترفيو كده مع مجله الحق، انتوا قالوا لي عايز تبقى ايه لما تبقى؟ قلت لهم عايز ابقى دكتور اطفال عشان اشيل يعني اقلل وانا عارف ان انا بنصب، بس يعني خلاص الناس تقول. انا الحقيقه اجابتي من ساعتها انا حقيقه مش عايز ابقى اي حاجه، انا عايز ابقى كويس بس.
انا عايز ابقى كويس جوايا، عايز ابقى كويس. وانا ما اعرفش الحكايه دي تبقى ازاي، بس انا الحمد لله عشت حياتي كلها وانا بحاول اللي بره ده يسيرف، يخدم الغرض بتاع ان انا جوه عايز ابقى كويس. لان لو العالم كله شايفني احسن واحد وانا مش حاسس كويس من جوه، هتفرق ايه؟ انا عايز ابقى كويس، وما عنديش يعني حاجات لازم تحصل عشان ابقى كويس. اللي لازم يحصل الوحيد اني ابقى عاجب ربي. لو عاجب ربي يبقى انا كويس، لو مش عاجب ربي يبقى انا وحش. الموضوع بسيط. طيب، انت عندك حاجة اسمها Art of You basically، اللي هي مدرسة وبتتكلم فيها على ازاي الواحد يبقى عنده يستسلم صح، ويبقى عنده قبول للحاجات ورضا وكده. في حاجة منهم بتحس انها بتفرق قوي في السن الكبير اكتر من السن الاصغر؟ يعني لو الناس قاعدة في الاودينس، ناس صغيرة وناس كبيرة، في حاجات بتحسها اهم قوي لحد في سن اكبر؟ انا بصراحه بحس انه يعني عمري ما شفت المنهج بتاع The Art of You، عمري ما حسيت ان انا اللي عامله. هو دايما من اول ما بدات، يعني انا كنت بدي الناس ميعاد واروح ويجوا وانا مش عارف انا هقول ايه، بس هو اروح البيت اروح كاتب بقى في السيكونس، يبقى الموضوع ده بعد الموضوع ده، هو بيجوا لوحدهم. ففهمت انه يعني انا فاهم ان دي اجابه مزوغتيه من السؤال اللي انت سالتيه، بس انا قصدي كده انه هو في الحقيقه انا اتعلمت بدري جدا في الحياه برضو انه مفيش حاجات مهمه وحاجات مش مهمه. هو اصلا كل الحاجات المهمه مهمه. في بقى انت ايه تشرب ده ولا ده مش مهم، الا لو كان ده هيمرضك يبقى مهم، الا لو كان ده هيدروخك يبقى مهم، الا لو كان ده حرام يبقى مهم. الله، يعني اول ما الحاجه تتحول الى حاجه مهمه بقت مهمه. طب وفي حاجات مهمه اهم من حاجات؟ ليه اهم؟ دي الحاجات المهمه. يعني ايه دي اهم؟ يعني اهم عامله زي بالظبط، عارفه السؤال بتاع يساله حد ولا انت تفكري في نفسك، وانا عندي ابني وبنتي، وانا يعني لو ربنا حطني في قرار بتاع ان انا لازم انقذ واحد فيهم، بس هعمل ايه؟ there is no answer. مفيش حاجه اسمها كده. ليه؟ لان مفيش حاجه اسمها ابني اهم بنتي، بنتي اهم من ابني. مفيش حاجه اسمها كده، لان هم في المكان المهم. فعشان كده من اجل ذلك اتعملت المدرسه، انه البني ادم عايش دلوقتي وهو عمال يجمع معلومات كده، عما يظن انه مهم. ايوه حلو الحته دي، خد عندك الحته دي، خد عندك الحته دي. الحاجه دي بتعمل ايه؟ بتعمل ولا حاجه. بتعمل بني ادم بيعرف يعمل ستانس كده. تلاقي واحد قاعد معاك عادي وبعدين يروح ايه عامل شقلباز. الحاجه دي مش مهتم بيها انا خالص. انا مهتم بالتعليم الشمولي، الواحد يبقى فاهم ايه هو مهم في كل حياته دائريا، هوليستيكلي، بشكل عام شامل. حتى ابقى فاهم الحاجات اللي انا محتاج ابقاها بس مش قادر، ابقى فاهم الحاجات اللي انا محتاج استغفر ربنا انها فيا، ابقى فاهم الحاجات اللي انا محتاج اتوب عنها بس لسه ما ابقى محتاج ابقى فاهم ايه اللي انا لازم اعمله وايه اللي مش لازم اعمله. فعشان كده التعليم يبقى كله على بعضه، وبعدين وانت بتمشي في حياتك بيحصل بقى الحاجه اللي انت سالتي عليها دي. انا دلوقتي في ستيج ده من حياتي، اهم حاجه عندي هو ان انا ارضى بما قسمه الله لي. فبتشتغل في الشغلانه دي، بس ده مش بيرمننت، لان انت بعد شويه والظروف بتتغير. يعني في حد عنده 16 سنه اهم درس في حياته دلوقتي هو مش هيمشي من غيره، انه يتقبل ان ابوه مات. وفي واحد عنده 70 سنه مش هيتحرك لقدام من غير ما يتقبل ان ابنه مات، اللي عنده 16 سنه. الله. فالجوبز بتتغير، مش ثابته في السن. الجوبز بتفضل تعمل كده. شغلك انك تفهم تتعلم ايه فتعدي من الحاجه دي، تتعلم ايه فتعدي من الامتحان ده. ربي قصده يعلمني ايه، قصده يقول لي ايه، قصده يوريني ايه. هو ده الحاجه المهمه، وهو دي الحاجه اللي انت بتهتم بيها تبقى بتهتم بدواخيلك وبمصيرك، فبتبقى كويس. ومن اجل ذلك المدرسة مثلا بتساعد البني آدم بقى في فهم المنظومة دي وفي التمرين عليها دايما. هي ميزتها كمان أكتر حاجة بحبها في المدرسة إن هي مش أيوة خدت كورس. مفيش كورس بتاخده زي كل الناس دلوقتي يروحوا يقعدوا 3 أيام ياخدوا بتاع ورق كده يتصوروا معاها كده بقى براكتيشنر. إيه وزي في حاجة في براكتيشنر قعد 3 أيام؟ وإيه اللي براكتيشنر قعد 3 أيام ده؟ لا استنى هعمل 5 حالات. 5 حالات ايه اللي بيخلي البني ادم براكتيشنر؟ بيروح دكتور عنده 40 سنه بقى له شغال 40 سنه عشان يحس انه عنده سنس، عنده خبره في اللي هو بيعمله. مش قصدي ان لازم الواحد يقعد 40 سنه يعني، وقصدي وفي موهبه وكل حاجه، بس انا قصدي عموما الطريقه السريعه دي برضو. انا عايز اتعلم بسرعه، اديني الزتونه. ايوه هنعمل ايه يعني؟
ايوه اديني تولز، اديني شنطه عده كده وانا هتصرف. ما فيش حاجه اسمها كده، دي حاجه اون جوينج. انت بتفضل تكبر وزي كده، زي شنطه العده بالظبط، فيها 20 مفك من 20 مقاس. ده كل واحد له استعمال. طب وكده المفكات خلصت؟ لا، ده في 500 مفك تاني، لان في روس للمسامير انواع اكتر بكتير، وفي كده وفي كده، وليه تاخد كده. فزي شنطه العده لما واحد يدخل بقى ورشه بتاعت ماستر عنده 50 سنه، ولا يدخل ورشه بتاع، تبص تلاقي حيطان من العده ودراج ايه ده زي بالظبط الحاجات اللي انت محتاجها عشان تتعلم تدين مع نفسك. العربيه البورش مش اصعب من نفسك اصعب. سفينة الفضاء مش أصعب من نفسك أصعب. ده الموضوع اللي محتاج أنت تبقى حريف فيه. keep doing this طول عمرك، وإن شاء الله نمشي من هنا وإحنا يعني راضيين عما يرضي ربنا عنا. طيب عسيري، لو الزمن رجع بيك شوية، كنت هتغير أي حاجة من حياتك؟ لو أنا رجعت لي كنت زمان شوية فاكر إني لو رجعت لي وانا صغير مثلا هقول لي ايه، يعني لما تبقى مش بالراحه يبقى يعني خد بالراحه، هو كده يعني لازم بالراحه. لكن وانا لما كبرت بقى فهمت اصلا عموما انه الحاجات ما بتجيش من هنا اصلا. مفيش حاجه اسمها انت لو كنت رجعت ورا كان هيحصل نفس الحاجه بالظبط. ان الله قصده انت كما انت. بس احنا بنتركب تركيبه عجيبه جدا، انت مش ممكن تدخل تخترقها وانت صغير، مش ممكن. في شفت حد بيتكلم على بيبر بتاعت سايكولوجي كده، قال لك في 40,000 personality trait موجوده جوه البني ادم، بتفضل تتفجر كده تطلع منه وهو بيكبر. لا، ما في امل، جايين من الانسسترز، جايين من التاريخ. فانت الفكره دي فكره شيطانيه، بيحب الشيطان يلعبها مع البني ادم. فكره اللو دي، لو كنت انا مش عارف، لو كنت اعرف، لو كان حد قال لي، لو كنت اتعلمت اللي انا اعرفه ده وانا صغير. مش حقيقي. هو انت ما كانش ممكن تعلم الحاجه دي وانت صغير، كان ممكن تعلمها مكان ما انت اتعلمتها. وان دلوقتي في حاجه بتحصل صغيره بقى في الورشه بتاعتي، بيقعد ساعات ولاد وبنات عندهم 18 سنه وساعات 16 سنه. دي حاجه ربنا بيعملها، مش انت. مش حاجه انت اللي لا، مش حقيقي. كل حاجه حاصله كما المفروض تحصل بالظبط. انت بس ركز في اللي انت فيه، مالكش دعوه بالمخرج، مالكش دعوه بالسيناريست، مالكش دعوه بالمكتوب، مالكش دعوه باللي ربنا عايزه. خليك في اللي انت مطلوب منك بس وانت تفلح. فالحكايه بتاعت كان ممكن واصل كان وانا كنت هعمل بيتصور البني ادم، بيصور لنفسه ان دي حاجه يعني من جراء الحكمه بقى، انه فهم الحكمه حبيبي. مش ان انت تقول انت لو كنت صغير كنت هتعمل ايه مختلف. الحكمه هي انك تعرف دلوقتي حالا انت هتتهب تعمل ايه في اللي انت فيه ده دلوقتي حالا. ده مش حكمه ولا حاجه، ده خيالات. السؤال بسأله لك دايما لما بتتكلم كتير في الموضوع ده، ان كل حاجة بتحصل بأمر ربنا وكده، ازاي بتبالانس ان انت ما تبقاش انت برضو مقصر او مستهبل وبتقول له لو كان ربنا عايز كان عمل كده، لو كان بانك ده. تعمل اللي بنقول لك تقدر تعمله. يعني اللي بنقول لك تقدر تعمله. يعني انا هقعد قدام البحر يعني هسقف للسمكه يعني تطلع لي. تقدر تعمل ايه لو انت عايز سمكه من البحر؟ تقدر تروح تجيب سناره. انت مالكش دعوه سناره، والله ده اللي عندك. طب انا معايا ب 500 جنيه، وفي سناره ب 500 جنيه بتروح بعيد، وفي سناره ب 100 جنيه بس بتصطاد من تحت هنا. فالراجل قال لي انا ممكن اديك ال 100 جنيه بس دي مش هتطلع سمك، لان هنا في البي ده ما بيجيش سمك. انا بقى لا ان شاء الله ربنا هيجيب لي برضه. بقيت تستهبل، ما احنا قلنا لك. طب انا ما معيش غير 50 جنيه. فالراجل راح مديني السناره، قال لي والله في 500 ودي قال له، قلت له يعني والله لو تعرف تسلفني ب 500 واجيب لك فلوسها بعدين. قال لي لا، انت هتاخد 50، فانت هتاخد ال 50 حطها. ربنا عايز يجيب لك السمكه من اعالي البحار يحطها لك فيها شغلته. فانت شغلتك انك تروح تجيب السناره وتجيب احسن سناره ممكنه. ولما نقول لك وما الراجل يقول لك ان في كتاب عن السنانير تقرا، مش تعمل فيها فله، تعمل فيها عارف كل حاجه. لو جبت خضار حطيته قدامك وطلبت منه يبقى شوربه مش هيبقى، وربنا مش هيعمل لك شوربه. عليا النعمه ما هيعمل لك شوربه، ولو انت هتموت وعيالك هيموتوا من جوه، وحياه امي ما في شوربه. بس في ربنا عامل الجزر والكوسه والبسله والحاجات بتتحط في الشوربه، وعمل لك طبخ.
وعمل لك. طب حطهم كلهم في ميه هيبقى طعمهم لا يؤكل. هتاكلهم هتاكلهم زي البهيم، بس هو في طريقه للطبخ هتتعلمها ولا هتفتي. فكل حاجه عليك ربنا ما بيعملها لكش، وكل حاجه مش عليك ربنا بيعملها. دبر حالك. طيب آخر سؤال بحب أسأله لأي حدا، في محدش قال لي عسيلي إيه؟ بصراحه ما حدش قال لي حاجه. ما حدش قال لي حاجه. الحمد لله ربنا قال لي كل حاجه. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. كان في يعني حكمه كده في طريقه صنعي، ان ربنا وانا بكبر قال لي انا اللي بعلمك انا، بس تصبر وتسمع كلام. وحصل. الحمد لله. حاسس إن في حاجات كتيرة فيك ممكن تتغير، ولا حاسس إن أنت؟ لا طبعا حاجات كتير، بس مش يعني في خلاص ما بقتش احاول حتى. وفي والحاجات بصراحه اللي محتاجه تتغير دلوقتي كمان في السن ده، بقيت عارف. بقيت بحبهم عشان بقيت عارف فايدتهم. في ميزه حلوه قوي ربنا خليها للبني ادم، في ان نفسه بتاع البني ادم فجأة تلاقي نفسك عيل، فجأة تلاقي نفسك مش عارف تعمل حاجة، فجأة تلاقي نفسك مش عارف تتصرف، فجأة تلاقي نفسك خايف زي العيال، فجأة تلاقي نفسك غلباك، فجأة تلاقي نفسك الحاجة دي مهمة قوي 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 لرباية البني آدم، وإنه يعرف أن الله حق وإنه عنده مقامه، وإنه محتاج ربنا في كل وقت، وإنه ضعيف، وإنه صغير، وإنه وإيه ده في الدنيا. ده في الدنيا اللي احنا عندنا فيها كل الإلوجن ده، كل الكذبة دي، ومتوهمين ان احنا بنعرف، ومتوهمين ان احنا بنعمل، ومتوهمين ان احنا ونركب عربيات بنسوق مش عارف ايه، وبنعمل مش عارف ايه، وممكن نعين عندنا ناس نديهم مرتبات يجيبوا لنا الشاي والقهوة ويعملوا لنا كده. امال لما نمشي من هنا هيبقى ايه؟ امال لما نمشي من هنا هتعرف قد ايه ان انت مسح الا في اللي الله حط فيك عشان عايزه. فنفسنا دي جزء مهم جدا من ربايتنا. ما تعوزش نفسك، لو عندي نصيحة اقولها للناس، ما تعوزش نفسك تبقى بيرفكت، وعوز نفسك ان تتقي الله في الناس وفي الدنيا بنفسك على ما هي، وتتقي الله في نفسك برضو، وتتقي الله عموما. يعني اعمل احسن حاجه انت قادر تعملها بنفسك كما هي، وحافظ على الناس من شر نفسك على قد ما تقدر، واعتذر من غباوه نفسك كل ما نفسك تتغابى، وكده. ما تعوزش نفسك تبقى بيرفكت، لان نفسك لو كانت بيرفكت انت هتبوظ. ناس قليلين قوي قوي اللي ربنا يسمح لهم ان هم يشوفوا يعني ايه نفسهم تبقى بيرفكت عشان هو عايزهم يبقوا كده. بس الإنسان ده مش وظيفته إن نفسه تبقى imperfect، ويعيش بيها ويعمل بيها أحسن ما عنده.